يلا ماشي جاي. شو ميدا؟ السلام عليكم. تفضل. لا فاضي، هي 4 5 كراسي فاضية، تفضلوا. طيب دحلة بس. تفضل بس. اشرح شاكيتي؟ شلون بنطلون جاكيت بدك يا معلم؟ اهلا وسهلا. شو؟ سألوا سألوا شو سألوا شو سعر شو سعر الحلاوة بعدين الحلاوة عادي يا معلم، عادي عادي ما نختلف. شد شد احكي لنا بصراحة يعني شد هي من ايه؟ لك عادي هي حلاوة يا زلمة، صلي على النبي. خلص سألوه بعدين حلاوة بعدين عشان ما تتورط بعدين تتبهدل. ها استناني استناني انت. لا خلص ما نختلف. شو بك معلم أول مرة بفوت. لا تؤاخذنا. عادي عادي ولا يهمك. بس هذا بياخذ على الحلاوة ولا عادي؟ والله ما بعرف. شو ما بتعرف انت أول مرة بتحلى يعني؟ السلام عليكم. السلام عليكم. شلونكم يا شباب؟ يا شباب والله. اخوي بالعاده شو بياخذ الحلاوه هون؟ شلون؟ شو بياخذ الحلاوه هون بالعاده؟ الشاب هذا يعني صاحبي؟ ايه هذاك، ايه صاحبك. ما بياخذ شيء، تقريبا شيء 20 ليره مع ماسك مع تنظيف بشره. حلاوه حلاوه لحالها، حلاوه لحالها شد. حلاوه لحالها مع شعر ودان؟ ايه 25 20. ايش في؟ ايش صار ليش؟ خلاص مش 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 20 ليره. ايش في ليش؟ ايش صار؟ خلاص لا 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 شنو؟ باخذك عند صاحبي، بدك صاحبي تحت بحلو ب5 ليرات. 5 ليرات؟ ايه هي حلاوتي كلها ب5 ليرات. معلم سوق الهيل؟ لا شو 5 ليرات؟ لك يا ابن الحلال تحت تاخذ ب5 ليرات. لك انت ايش بدك؟ انك تحلى ولا انا؟ خلص تروم خلص تفتح فضحتني، اطلع اطلع لبرا اطلع. لك روح شمسني. لك مشان ما تشرب، لك بدي اضحك عليك، عم ضحك عليك هذا، عم ضحك عليك هذا. روح. عم ضحك عليك، عم ضحك عليك هذا، عم ضحك. ما بدي روح. لا تواخذنا معلم. لك عادي يا زلمه والله، بس ما بصير. حقك علينا، هذا شوي درويش هذا. شو الهيل؟ 5 ليرات. يعطيك العافيه، خيرات تواخذنا، حقك علينا.